عشاء اليوم من وين؟ من مطعم بروستو بالعاصمة ابو ظبي. جايبين على الخفيف 15 وجبة نتناقش فيهم. احزروا شو هاي؟ ال crispy roll. بسم الله ولا خير. يا إلهي ما هذا؟ هلا صار وقت ال burgers. شايفين على هالمنظر؟ يعني برجر بالحجم العائلي، يعني بروستو، بروستو معروف من اول مرة غطيته وقلت لكم انه مطعم شغلته كبيرة. هلا فتح مطعم سحابي وين؟ في مدينة شخبوط، وبيوصل لثلاث مناطق، لمنطقه بنياس والشامخه وخليفة. للعلم يا جماعة، هذا الفرع الجديد من بروستو هو مطبخ سحابي، بس بيوصل توصيل عن طريق طلبات فقط. عنده صنفين من البروستد، الحار والعادي، رح نجربهم اثنيناتهم. حطوا مع هذا الصوص الحبة ده. بدي لقمة تانية بدون صوص مشان نستطعم طعم البروستد. هلا اجى دور الصدر. الحار اطيب بمراحل. انتم لو بتشوفوا منظر متابعة الطلبات اللي واقفين قدام المطعم مشان يستلموا طلبات من بروستد، كثير مرعب. يا سافي اخر قطعة. وهيك الحمد لله بيكون خلص عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا بنروح نلحق نتعشى مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.